السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بداو مع الصحة؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنى من الله تكونوا في صحة جيدة. والدار داركم، مرحبا بكم عندي في قناتي وانا ضيفه عندكم. كل ما دخل عندي جديد ولا قديم ولا كلشي مرحبا. اليوم نجي نحضر معكم ان شاء الله واحد طبسيه ديال الروز بصيفي ديال الخضار، و نتمنى من الله يعجبكم. الخضرة بالروز ها هي، فورت كلشي، فورتو وسلقتو. البربه حتى هي فورتها، ما سلقتهاش، هي فورتها باش ما يمشيو لك الفوائد ديالها. البطاطا وخيزو الجلبانه الروز والبربه. البربه درتها غير بوحدها باش ما تسبغش ليا الروز والخضره، سلقتها بوحدها. نتمنى من الله تعجبكم. هذا la dinde درتو مع البصله، قطعته حتى هما. la dinde انا تنشمرو من قبل، تندير ليه التوابل ديالو والقزبر ونخليه يتشرمل حتى يقعد شي ساعة ولا ساعتين. عاد فاش نديرو قطعت البصله والمعدنوس هما درتهم باش ردو يطيب. الا ما كانش شرب التتبيله ديالو ما يكونش بنين. داكشي علاش نتمنى من الله يعجبكم. ولادي انا تتعجبهم la dinde هكا بالبصله ولا الشوايه، وانا درت لهم مع البصله هكايا مع الروز، يرافق الروز باش ياكلوه هكا مجموع. درت شوية الكمون، نص معلقه مع كمون بلدي، وشوية الابزار زدتو وزويته بلديه. نتمنى من الله يعجبكم. باش مع ما كثرش ليه الزيت باش لا يلصق، خصني نحرك مزيان باش ما يلصق. هما تيبغوا ناشف، تنحركو قبل باش ما يلصقش ليا مع البصله تطلق الماء والمعدنوس. ايوا هادشي اللي la dinde مع البصله والروز والخضره. نتوما تشوفوا نخليته يبرد. هذا الطبسيل ديال الروز بخيزو والبطاطا والجلبانه والباربه. نتمنى من الله يعجبكم. هو برد. ايوا نمشيو لل dessert ان شاء الله. غنغسل ان شاء الله ال dessert مع ملي كيجا ما غسلتوش، عاد فاش نغسلو. او البنان والتفاح، البنان وبوعويد، البرقوق والمشماش. كاينين جوج انواع ديال المشماش، هذا الكانوني والاخر الماوي، داك الصغيور والكبير، جوج انواع ديال المشماش. انا ما تعجبنيش هذا الكبير، كيكون حامض، ولكن الدراري تياكلوه، وانا تعجبني داك الصغير الماوي هو اللي تناكل. وهذا البرقوق مع يجيو من السوق سخان، خصني نغسلهم نديرو في الماء هكا، نطلق عليه الروبيني مزيان باش يبردوا. واخا كاع ما درتوه في الثلاجة حتى يبرد. هذا داك المشماش الصغيور نتوما شفتوه، هذا تبارك الله حلو ماشي كبحال الاخر. ايوا هذا هو نهاري كي دوزت اليوم مع الشقة ديالي كوزينتي. ها هو داك البنان راه برد، حتى هو درتو تما على جنب في البانيو حتى يبرد، عاد فاش نغسلو. هادي واحد المنونه حتى هي، هادي اصلا كانت عندي في الثلاجة باردة هادي. ايوا نتمنى من الله يعجبكم. هذا البنانو ديك المنونه. كل واش كما يقول لها، حنا تنقولوا له المنون. ايوا هذا هو الطبيسيل ديالنا. انا تيعجبني les fruits، تنقاد به les fruits، ولكن هما يبغوه هكا ياكلو صحيح. دابا نقطع هذيك المنونه، نقطعها طريفات. تبارك الله حلو دلاه، ما عمرنا كليناه، ما كليناش هادشي باش دخل. هذا من يكون هكا جديد مع الدراري الصغار ما نبغيش نجيبو حتى يزيد شوية، عاد فاش غنجيبو داك الدلاحيس غير هو اللي تيجيبو، هو اللي كاين في السوق. اما المنونه راه كاين، الكنطالون كاين، والدلاح راه كاين، ولكن داك الدلاح الصغيور هذا باقي جديد. ونستفرغ من داك ال dessert، اللي بغى ياكل شي حاجة ياكلها. كل واحد تنحط ليه بوحدو، تنجيو مفرقين ما ناكلوش مجموعين، كل واحد بوحدو. عشقت الكوزينة ما يساليش تبارك الله، النهار كله حنا واقفين في الكوزينة. الشقا هو هذا، مريا هادي الكوزينة، كوزينه ما نسالوش معاها. نتمنى من الله يعجبكم نهاري كما دوزتو. هذا هو الطبيسيل ديال الدراري بجوج، اللي بغا شي حاجة وعاود نقاد الاخرين، تنقطع عليهم هذوك اللي باقي صغيورين، هذوك تندير لهم les fruits، وهادو راه تياكلوا صحيح. ايوا نتمنى من الله يعجبكم وتدعموني.